في شفشق الخلاط وهتعمليها حاجة كده قمر. حلا فراولة بالكريمة، مش هتبطلي تعمليها بعد كده. وبالفيديو ده اتحداكي هتعشقيها وولادك هيعشقوها ويطلبوها منك على طول. يلا كده نشوف وصفتنا، نسمي الله ونصلي على الرسول. وهجهز معايا كده هنا الحلة بتاعتي، وهنزل فيها بمعلقتين من النشا، تكون معلقة هرمية، ومعلقتين من السكر برضو معلقة هرمية، ومعايا معلقة من الكريم شانتيه. عندك حطي، ما عندكيش ما ايه مفيش مشكلة. وهنزل بحوالي نص كيلو من اللبن، لبن بلدي لبن اكياس مفيش مشكلة مش هتفرق. وهقلب كل المكونات بتاعتي دي على البارد وهدوبها وهاخدها كده وارفعها على النار. وبرضو ايدي فيها باستمرار كده، هفضل احرك فيها كده وايدي فيها باستمرار طول ما هي على النار لغاية ما القوام بتاعي يتقل ويبقى كريمي. كده الكريمة بتاعتي تمام. هنزل بيه عليها بباكت من الفانيليا، وخلاص كده الكريمة بتاعتي تمام. هطفي عليها وهاخدها كده واجهز معايا بولات، وهبتدي املى بقى البولات ديت بالخليط بتاعي اللي هو الكريمة دوت. تمام كده مليته وهسيبه على بعض على جنب يهدى. ومعايا كده حوالي نص كيلو من الفراولة هحطه في الخلاط وهعصره. وبعد ما عصرته هجيب الحلة بتاعتي تاني وهنزل بالفراولة المعصورة بتاعتي، وعليها برضو معلقتين من النشا، وحوالي برضو 3 معالق من السكر، ومعلقة من الكريم شانتيه. وهدوب كل المكونات دي برضو على البارد، وهاخدهم وارفعهم على النار. وايدي برضو فيهم باستمرار، هفضل كده ايدي فيهم باستمرار لغاية ما الخليط بتاعي يتقل ويبقى كريمي كده وتمام. اول ما الخليط بتاعي تقل وبقى كريمي زي ما انتوا شايفين كده، هنزل برضو بباكت من الفانيليا وكده خلاص تمام. هاخدهم كده وهبتدي اصبهم على في البولات على الطبقة الاولانية. تمام كده معايا صبيتهم بقى كده وتمام. بس كده كده الوصفة بتاعتي خلصت، سهلة وبسيطة جدا ومش تاخد منكم وقت. هنا كده كانت الفراولة بتاعتي خلاص، جربيها طريقة تعجبك بالكريمة، ليها طعم تاني خالص حقيقي تجنن. لو عجبك الفيديو بتاعي لايك وشير، وما تنسليش بالسبسكرايب. واشوفكم في فيديو جديد في حفظ الرحمن، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.